بالونة، بس المرة دي مش بالونة إمام عاشور، هي بالونة صفقات النادي الأهلي. صفقات النادي الأهلي من الحقيقة إلى السراب، زي ما بيقولوا كده. احنا مش هنمثل مسلسل، بس هي حقيقة موجودة وخيال علمي ثم حقيقة ثم وضوح للناس. ده كله مش موجود، وانا جاي اوضح لك ان مفيش صفقات للنادي الاهلي، وكله ضحك على الدقون، كل واحد بيطلع يقول حاجات ما بتحصلش. عايز اقول لك ان بعض الاعلاميين في النادي الاهلي اللي هم محسوبين على مجلس اداره النادي الاهلي هم اللي بيطلعوا ويسربوا اخبار ان احنا بنتفاوض او بنتعاقد مع صفقه سوبر، ان احنا خلاص خلصنا في صفقه سوبر، بس احنا باقي المقابل المادي. ثم المقابل المادي طلبوا اكتر من لعيبه النادي الاهلي، فاحنا ما نقدرش ننزل او نرفع سلم الرواتب عندنا، لان احنا في سلم عبال ما نطلعه فبنتعب، فاحنا لازم اسانسير. حد فاهم حاجه؟ احنا مش فاهمين حاجه، لا انتوا فاهمين حاجه ولا انا فاهم حاجه ولا حد فاهم حاجه، ولا في صفقات ولا في مفاوضات ولا في اي حاجه ولا في اي حاجه. كل اللي فيها ان الكابتن شوبير من اسبوعين ثلاثه قال لك ان كولر مش عاجبه اي لعيب، الاداره بتتفاوض بس كولر مش عاجبه اي لعيب، وجابها في مين؟ جابها في كولر. دلوقتي بيقول لك ان احنا هنفاوض اللعيبه بس احنا مش هنرجع لكولر. امبارح قال لك ان احنا خلاص كنا قريبين من اللعيب بس احنا ما معناش فلوس ندفع المبلغ كامل. احب اقول للكابتن شوبير سؤال بس انا عايز اساله له. كابتن شوبير بتاع الشهر اللي فات يقول ايه الكابتن شوبير بتاع الشهر ده؟ الوضع دلوقتي في النادي الاهلي مفيش صفقات، الوضع دلوقتي في النادي الاهلي مفيش تفاوض مع لاعب، الوضع في النادي الاهلي دلوقتي مفيش نيه ان انت اصلا تتفاوض وتتعاقد مع لاعب. هل هتسكت من دلوقتي لحد اخر 5 ايام وبعد كده تقول ان انا ما قدرتش ان انا اتفاوض والمبلغ عالي عليا ومش هقدر اجيب ده ولا اقدر اجيب ده، وهتفاوض واجيب لعيبه ولا 2 من الدوري المصري؟ ولا انت مش هتتفاوض اصلا وتراح دماغنا وتراح جمهور النادي الاهلي وتقول ان انا مش هتفاوض، والمعلومه دي عندي ان انت اصلا ما بتتفاوضش مع حد؟ فاحنا عايزين توضيح، لان انت مش كل شويه ترمي كلمتين للاعلاميين اللي تبعك ويطلعوا يقولوا احنا بنتفاوض، احنا بنخلص، احنا ومفيش حاجه بتحصل. ده بالنسبه لمجلس الاداره وبالونه مجلس الاداره وبالونه الصفقات وبالونه التعاقدات في مجلس الاداره. هاجي لبالونه امام عاشور وهتكلم عليها من نقطتين. النقطه الاولى وهي نادي الزمالك. نادي الزمالك، هو انت على راسك بطحه؟ يعني هو الراجل نفخ بالونه وفرتكها في الارض، انت على راسك بطحه؟ يا عم بيضه حمراء خضراء، انت على راسك بطحه؟ انا عايز افهم الحته دي. انت على راسك بطحه؟ لو انت على راسك بطحه فعلا هتطلع تقول انا على راسي بطحه، وانت طلعت قلت انا على راسي بطحه. ما ينفعش امام عاشور يعمل وما ينفعش امام عاشور يعمل وما ينفعش. هو انت ليه كل امام عاشور ما يعمل حاجه؟ يعني المره اللي فاتت قلع التيشيرت قلت لا ده بيرمي تيشيرت النادي الاهلي وده ما ينفعش، والمره دي بتقول ده بالونه واحنا نادي الزمالك وما ينفعش. ليه انت طالع بتصيح؟ انت كل شويه بتصيح، عمال تصيح طول ما امام عاشور بيعمل حاجه. هو عامل لكم خرم في دماغكم ولا ايه بجد؟ هرجع تاني واتكلم على ملف الصفقات والتعاقدات، وملف اللي هو شائك في مجلس اداره النادي الاهلي، واللي هو اصلا احنا عامل لنا خرم احنا بقى في دماغنا. واتكلم ليه انت 8 لعيبه او 6 لعيبه تقريبا منهم اكرم توفيق وبيرسيتاو وغيره، ليه انت سبت الملف ده لحد دلوقتي وجاي دلوقتي تفكر وتقول لي انا هروح اتفاوض معاهم عشان يجددوا العقود بتاعتهم؟ طب ما انت سبت نادي بيراميدز يدخل على اكرم توفيق، سبت اكرم توفيق يبص يروح يتعاقد مع نادي الخور او اي نادي في قطر، سبت بيرسي تاو راح يتعاقد مع نادي الخور في قطر، ايا كان بقى القطري، المهم ان هو راح قطر. حلو كده. انت ليه بتسيب الملفات دي لحد دلوقتي؟ لو رجعنا للبدايه خالص هنعرف ان المشكله كلها بدات من مدير الكوره، ومدير الكوره كان سيد عبد الحفيظ اللي انت مشيته من غير سبب. مفيش حد ينفع مكان سيد عبد الحفيظ. فانت كنت ناجح ثم بدات تاخد الخط اللي انا هفشل ازاي، فرحت تفشل ولحد الان مش عارف ترجع، عشان ملف الصفقات وعشان ملف التعاقدات وعشان ملف ازاي تحكم اللعيبه داخل غرفه الملابس وعشان ملف ان انت ازاي تحجم اللعيبه اللي بتطلع تعمل وتاخد لقطات، ازاي ان انت تتكلم معاهم نفسيا، ازاي ان انت تكون قدوه ليهم. عايز اتكلم على سيد عبد الحفيظ اللي كان هو سبب من اسباب ربنا سبحانه وتعالى. ثم هو في 2019 دوري 2019 كان لاسارتي وكلنا فاكرين الدوري ده، لان سيد عبد الحفيظ فعلا عمل فيها ملحمه بالتصريحات اللي قدر ساعتها يرجع النادي الاهلي لمكانه الطبيعي. وخد بالك هي مش مساله تصريحات بس، هي مساله ان انا ازاي اخلي اللاعب بتاعي يكون عنده حافز ان هو ياخد الدوري. دلوقتي سبت النادي الاهلي بيعك، كل اللي في النادي الاهلي بيعكوا من اول مجلس الاداره لحد المدير الفني، ومفيش حد بيحاسب حد.
انت مستني ايه عشان تغير؟ انت مستني ايه عشان تجيب صفقات من واحد من محب النادي الاهلي ومن واحد من جمهور واقل جمهور في النادي الاهلي؟ انت مستني ايه عشان تجيب صفقات؟ انت مستني ايه؟ انت اللعيبه عندك خلاص، ما فيش لعيب اصلا يلعب في الماتش الجاي. الدفاع ما عندكش الا ياسر ابراهيم ورامي ربيعه. الهجوم ما عندكش جناح يلعب. انت مستني ايه؟ الكلام ده انا بقوله بجد. انت ما تضحكش على الناس وتطلع الاعلاميين يقولوا ان في صفقات وفي الاخر ما فيش. المعلومه عندنا. انت دلوقتي مشيت محمود كهربا ومشيت تاو. انت ما دخلتش على ولا لاعب ان انت تتعاقد معاه، ما فيش الا بغداد بونجاح. ممكن وقلت ده الكلام اللي الكابتن شوبير قاله، وقال لك ان احنا رفع علينا التعاقد واحنا 4 مليون ولا 5 مليون مش كتير ومش هنقدر. ده ماشي، بس انت دلوقتي هتجيب مين؟ قول لي. انت عايز بضاعه ببلاش؟ ما هو انت ده اقنعني بقى. عايز بضاعه ببلاش؟ في لعيبه كتيره عقودهم بتنتهي، وفي لعيبه حتى الكابتن محمود فايز في وقت من الاوقات قال لك ان في لعيبه في الدوري الاسباني بتاخد 500,000 دولار. يعني انت تقدر تجيب اللعيبه دي وبيلعبوا في الدوري الاسباني وبيقابلوا ريال مدريد وبرشلونه. ما تدور يا عم على اللعيبه دي. فين لجنه السكاوتنج؟ فين لجنه التعاقدات؟ فين مدير الكوره؟ فين المدرب؟ فين الكابتن محمود الخطيب بذات نفسه المشرف على النادي الاهلي والمشرف على ملف الكوره في النادي الاهلي؟ اتمنى تكون الرساله وصلت ليكم، لان خلاص احنا خلاص مش معنى ان احنا فزنا على سموحه يبقى هنسكت. احنا في مشاكل كتير في الملعب، في مشاكل كتير. الراجل غير طريقه اللعب، الراجل عنده غيابات كتير، اخرهم يحيى عطيه الله واشرف داري. مش عارفين هيحصل ايه بعد كده، هيلعب بمين في الماتش الجاي، احنا مش عارفين. وسيبك من ده كله، احنا مش هنسكت طول ما انت بتفوز. احنا دايما واحنا بنفوز لازم نتكلم، عشان انت تجيب، عشان انت تقدر تأدي بعد كده، عشان انت تقدر تاخد بطولات بعد كده. وده اللي احنا اتعودنا عليه في النادي الاهلي وتربينا عليه. اتمنى تكون الرساله وصلت. كان معاكم محمود الجندي وبشكركم.